بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة العالمين. انذار خطير للمفرطين في جماعة الفجر. يستيقظون، يسمعون الأذان ولا يلبون الأذان بدون عذر. يستثقل أنه يذهب إلى المسجد وهو قادر على الذهاب إلى المسجد، يصلي بجوار الفراش ثم ينام، والمسجد على بعد خطوات ولا يذهب إلى المسجد. هذه علامة نفاق. اللي بيعمل كده منافق وعلى خطر كبير جدا. هقول لحضراتكم أدلة كثيرة جدا من السنة عشان الإنسان اللي بيعمل كده يتدارك نفسه قبل فوات الأوان. أولا، الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح العمل كله، وإذا فسدت فسد العمل كله. طب إزاي الإنسان اللي بيعمل كده بيجازف بعمله وإزاي منافق؟ أقول لحضراتكم أكتر من 15 دليل من السنة النبوية. عشان اللي بيستخف بأذان الفجر ويصحى يصلي الفجر جنب الفراش وينام جنب السرير وينام، يتقي الله سبحانه وتعالى، وباب التوبة ما زال مفتوحا. يتوب إلى الله سبحانه وتعالى، ومن تاب تاب الله عليه. أولا، الدليل الأول والحديث في صحيح البخاري: أثقل الصلاة على المنافقين العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا، ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا ليصلي بالناس، ثم آمر بحطب فيحطب، ثم أنطلق مع رجال معهم حزم من نار فأخالف إلى أقوام لا يشهدون الصلاة في جماعة فأحرق عليهم بيوتهم. تعالوا نحلل هذا الحديث. أثقل الصلاة على المنافقين العشاء والفجر، يعني اللي بيحس إن هو تقيل يستثقل يروح الجامع بصلاة العشاء وصلاة الفجر منافق. طبعا ناهيك على اللي بينام وبيسقوش اصلا يصلي الفجر، دي مصيبه كبيره جدا جدا جدا. لكن احنا بنتكلم دلوقتي على اللي بيصحى ويبقى سامع الاذان ويروح مصلي الفجر جنب السرير ويروح نايم تاني ويستثقل يذهب للجامع، يذهب الى المسجد. هذه علامه نفاق اكيده. اقول لكم ادله كثيره جدا من السنه. اثقل الصلاه على المنافقين العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لاتوهما ولو حبوا. يعني لو يعلم هذا المنافق ما في الفضل العظيم في صلاة الفجر لحبى، إذا كان لا يستطيع أن يمشي يحبو كالطفل الرضيع حتى يصل إلى المسجد. ده مش كده وبس، ده الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول: لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجل يصلي بالناس. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم هم يستخلف واحدا ليصلي بالناس، ثم يشعل نارا ويأخذ معه رجال ويذهب بهم معهم إلى هذه بيوت هؤلاء الناس ليضبطهم متلبسين، ثم يحرق البيوت فوق رؤوسهم. يبقى إذن الرسول صلى الله عليه وسلم سماك منافق، والرسول صلى الله عليه وسلم هم انه يسيب الصلاه بسببك ويستخلف واحد يصلي بالناس. الرسول صلى الله عليه وسلم هم ان يذهب الى بيتك ويحرق البيت فوق راسك. طب بالله عليك، اللي ده يكون حاله كيف يكون حاله يوم القيامه؟ احنا بنتكلم بالادله، طيب، ده الدليل الاول. طب ايه اللي منع الرسول صلى الله عليه وسلم من فعل ذلك؟ قال: لولا ما في البيوت من النساء والذراري لخالفت الى اقوام فحرقت عليهم بيوتهم. يعني لولا الاطفال والنساء الذين ليس لهم ذنب لذهبت الى بيوت هؤلاء الناس وحرقت البيوت فوق رؤوسهم. يبقى اذا عشان ما حدش يقول ما هو الرسول ما حرقش، ما حرقش لان النساء والاطفال ما لهمش ذنب في البيوت. ده الدليل الاول. الدليل الثاني دليل نقلي ودليل عقلي. اولا دليل نقلي: لو واحد قال لك تعالى في وقت صلاه الفجر هتعمل لي عمل بسيط مدته ربع ساعه اللي هي مده صلاه الفجر في الجامع، وهدي لك 100,000 جنيه، هتروح ولا مش هتروح؟ مش ممكن واحد يقول لي مش هروح، يبقى كذاب. ده انت مش هتنام طول الليل، ده انت هتبات على باب المسجد. طب وربنا بينادي عليك، الاذان بينادي عليك وما بتروحش، اذا انت توقر مخلوقا ولا توقر رب العالمين سبحانه وتعالى، وهذا رياء ونفاق وشرك. طب دليل نقلي بقى، شوف الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول ايه. الحديث ده رواه الامام الطبراني وصححه احمد شاكر رحمه الله في المسند: ولو ان رجلا دعا الناس الى عرق او مرماتين في المسجد لاجابوه، وانهم ليدعون الى هذه الصلاه في جماعه فلا ياتونها، ولقد هممت ان استخلف واحد ليصلي بالناس ثم اضرمها عليهم نارا وما يتخلف عنها الا منافق. خلي بالكم كلام الرسول صلى الله عليه وسلم والحديث صحيح: وما يتخلف عنها الا منافق. دي كانت علامه النفاق اللي كانوا بيعرفوا فيها المنافقين من المؤمنين ايام الرسول صلى الله عليه وسلم. المدينه كان فيها منافقين. طيب،
الدليل الرابع، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: من تشبه بقوم فهو منهم. وقال سبحانه وتعالى في سورة النساء: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. إذن يخادعون الله وهو خادعهم إذا قاموا إلى الصلاة. فين؟ كان بالسرير؟ لا، ده في المسجد. إذا قاموا إلى الصلاة في المسجد قاموا كسالى، رؤوسهم تقيلة. يبقى إذن أنت بتتشبه بالموافقين اللي كانوا أيام الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة، ومن تشبه بقوم فهو منهم. قال عليه الصلاة والسلام: لا، ليس منا من تشبه بغيرنا، فلا تشبهوا باليهود ولا بالنصارى. والتشبه موالاة. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. طيب، الدليل بعد كده الرابع والخامس: من سمع النداء فلم يمنعه من أن يأتي عذر فلا صلاة له. خلي بالكم، فلا صلاة له يعني كله ما صلاش خالص. الدليل السادس: من سمع النداء فلم يمنعه، من سمع النداء فلم يلبه من غير عذر، خلي بالكم، لم تقبل منه الصلاة التي صلاها. خلي بالكم، حديث صريح: لم تقبل منه الصلاة التي صلاها. قال رسول الله: ما العذر؟ قال: خوف أو مرض. مش أي خوف، مش أي مرض. خلي بالكم، لم تقبل منه الصلاة. خلي بالكم، العمل مبني على الصلاة. إذا صلحت صلح العمل كله، وإذا فسدت فسد العمل كله. يبقى لو الصلاة غير مقبولة يبقى العمل كله غير مقبول، يبقى أنت بتجازف عملك ومش جازف عملك. لما كل يوم تضيع صلاة الفجر بدون عذر، يبقى كل يوم يبقى انت هتقابل ربنا سبحانه وتعالى بصلوات مشكوك فيها غير مقبوله، وصعب العمل كله مبني على الصلاه. مصيبه كبيره جدا. طيب، ده اللي بعد كده الصحابه بيقولوا ايه: كان يؤتى بالرجل منا يحمل بين الرجلين يتهادى تخط رجله في الارض حتى يقام في الصف. يبقى مشلول، يحمل حملا حتى وهو مشلول، رجليه تخط في الارض. لذلك ابن القيم وابن تيميه شيخ الاسلام والامام الاوزاعي والامام داود الظاهري والامام ابن عقيل والامام احمد بن حنبل في احد اقواله وغيرهم قالوا: اللي يسمع النداء ما يروحش يصلي في الجامع صلاته باطله، ولازم يعيد الصلاه تاني. وغيرهم قالوا باطله بس ما يعيدش الصلاه، لكن كانوا ما صلاش. مصيبه كبيره جدا. والعمل مبني على الصلاه. خلي بالكم، العمل مبني على الصلاه. دليل بعد كده: ابن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه كان في سكرات الموت وسمع النداء. خلي بالكم، واحد في سكرات الموت قال لهم: احملوني الى المسجد. قال له: انت معذور. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الا من عذر، لو واحد معذور. قال لهم: ما اقدرش، استطيع ان اسمع النداء والاذان ولا البي. كيف اسمع الاذان ولا البي؟ حملوه حملا. هو صلى ركعه مع الامام ومات بعد الركعه الاولى في الصلاه في الصف وهو واقف. الدليل بعد كده دليل لا يمكن انسان يعني عنده نقطه دم ويسمع الدليل ده وما ينساش يصلي الفجر في الجامع. عبد الله بن مكتوم، دليل الثامن، ذهب الى الرسول صلى الله عليه وسلم قال له: يا رسول الله، انا ضرير شاسع الدار عمي بصري ومع غلام لا يلائمني، او تجد لي رخصه فان اصلي في بيتي؟ قال له: اتسمع النداء؟ خلي بالكم. قال: نعم نعم. قال: لا اجد لك رخصه، لا اجد لك رخصه. الحديث في مسند في مسند الامام احمد صحيح، وفي مسلم وفي ابي داود وفي صحيح مسلم، وله روايات كثيره. في روايه ثانيه قال له: يا رسول الله، انا ضرير شاسع الدار عمي بصري ومع بيني وبين المدينه، بين مسجد المدينه شجر وهوام وسباع. قال له: أتسمع النداء؟ قال: نعم. قال له: أجب. وفي رواية: أجب في حيهلة، يعني لازم تجب حي على الصلاح حي على الفلاح. خلي بالكم، شاسع الدار يعني بيته كان بعيد جدا. العلماء قالوا كان بيمشي 5 كيلومترات، لكن كان بيسمع الأذان بقدرة الله سبحانه وتعالى. شاسع الدار يعني بعيد جدا. وفي رواية تانية: بيني وبين المدينة شجر وسباع وهوام. سباع يعني إيه؟ ذئاب وحيوانات مفترسة، ضباع. الهوام اللي هي العقارب والتعابين. وشجر، وده أعمى ومعاه غلام مش مريحه، معاه غلام مش مستريح، مش معاه. يبقى واحد بيمشي وهو أعمى 5 كيلومترات في البرد القارس في أرض وعرة ما فيهاش أسفلت. خلي بالكم، وفي ظروف صعبة، أجواء صعبة، شجر وسباع وعقارب وهو أعمى، ومع ذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال له: لازم عايز ايه اكتر من كده دليل؟ الدليل اللي بعد كده سيدنا عبد الله بن مسعود بيقول ايه: كنا نعد
المتخلف عن صلاتين من صلاة الجماعة منافقا معلوم النفاق. وفي كده بس، وكان بيقول كمان كنا إذا تخلف أحدنا عن صلاتين من صلاة الجماعة أسأنا به الظن. أسأنا به الظن يعني إيه؟ يعني يعدوه من المنافقين، يكتب من المنافقين، ولما يموت ما يصلوش عليه. ده اللي بعد كده حديث صححه الإمام الألباني: من سمع نداء لصلاة العشاء فلم يلبه من غير عذر لم تقبل منه الصلاة ولا صلاة. طيب دليل 11 أو 12. سعيد بن المسيب رضي الله عنه، ده إمام التابعين، قال في تفسير قول الله سبحانه وتعالى: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. قال: كانوا يسمعون حي على الصلاة حي على الفلاح وهم أصحاء أقوياء ولا يجيبون. طيب دليل 12. الحديث رواه الإمام الترمذي: ثلاثة لعنهم الله. ثلاثة لعنهم الله: رجل أما قوما وهم له كارهون، وامرأة باتت وزوجها ساخط عليها، ورجل سمع حي على الصلاة حي على الفلاح ولم يجب. خلي بالكم. دليل 13. سئل عبد الله بن عباس رضي الله عنه عن رجل صوام قوام لكنه لا يأتي إلى الجماعة أو الجمعة، ما بيجيش الجامعة خالص. قال لهم: هو في النار إلا إذا تاب إن لم يتب. خلي بالكم، صوام قوام بس ما بيصليش جماعة. طيب شوف بقى دليل بعد كده. شوف سيدنا أبو هريرة بيقول ايه. سيدنا ابو هريرة، شوف حديث خطير جدا. سيدنا ابو هريرة بيقول: لأن تمتلئ أذن ابن آدم رصاصا مذابا خير له من أن يسمع حي على الصلاة حي على الفلاح ولا يجيب. ده كلام سيدنا ابو هريرة راوية الإسلام اللي روى أكثر من 5000 حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. دليل بعد كده. شوف سيدنا علي بن أبي طالب بيقول ايه: لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. فقالوا له: ومن هو جار المسجد؟ قال لهم: الذي يسمع النداء. وقال له: من سمع النداء فلم يأته، ده كلام سيدنا علي بن أبي طالب، لم تجاوز صلاته رأسه إلا من عذر، يعني صلاته مش هتترفع خالص. ده كلام سيدنا علي بن أبي طالب. طيب الدليل بعد كده. روى الإمام أحمد بن حنبل عن معاذ بن أنس رضي الله عنه قال: رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجفاء والكفر والنفاق، من سمع منادي الله ينادي إلى الصلاة فلا يجيبه. الجفاء والكفر والنفاق. الجفاء والكفر والنفاق، من سمع منادي الله. الدليل بعد كده روى الإمام الطبراني، شوف الحديث ده حديث خطير جدا: بحسب المؤمن من الشقاء والخيبة أن يسمع المؤذن يثوب بالصلاة فلا يجيبه. بحسب المؤمن من الشقاء والخيبة، يعني ده في سبب إنه يدخله النار. ما هو شقي أو سعيد. السعيد من أهل الجنة والشقي والعياذ بالله من أهل النار، اللهم لا يجعلنا منهم. خلي بالك، دي بعض الأدلة القاطعة على وجوب صلاة الفجر في المسجد، وعلى نفاق وضياع وخذلان اللي بيسمع الأذان في صلاة الفجر وما يروحش يصلي في الجامع. وهكتب لكم كل الأحاديث دي بالأسانيد بتاعتها في الوصف بتاع الفيديو عشان كل واحد ينزل يطلع عليها، وبعد كده كل واحد يتقي الله سبحانه وتعالى. يا ريت تنشروا هذا الكلام ونشر هذا الكلام، نشر هذا العلم فيه ثواب عظيم، ولمن علم علما فله اجر من عمل به يوم القيامه. لا ينقذ ذلك من غير شيء، وشوش تفعيل الجرس والاشراك في القناه ليصلكم كل جديد، ولتساعدوني على نشر السنه والتطبيق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم.